تحبون الموديلات اللي تكون غريبة وبنفس الوقت حلوة وانيقه. شوفوا لي جمال هذا ال outfit الحلو الغريب اللي وفرناه لكم. موديل كلش حلو بنات وانيق بنفس الوقت. جمال البنطلون غير شكل وجمال الجاكيت هم غير شكل. خلي اشوفكم الالوان اللي اجتني بالجاكيت. طبعا هو اجى بلونين، اللون اللي انا لابسته واجى باللون الاسود. بس باعوا جمال اللون الاسود، قطعه تجنن بنات، كلش كلش انيقه بسعر 28 وربع. تقولوا لي سعره غالي، راح لكم لا، سعره مو غالي، لان هاي الموديلات اللي تكون مختلفة واللي هي ترند حاليا. اما بالنسبة للبنطلون فاجى بيه لونين، اجى اللون اللي انا لابسته، طبعا هذا مكلب بالثلاجه، واجى اللون الثاني الزيتوني يجنن. حتى لو تلبسون هذا اللون ويا الزيتوني يطلع wow. خلي اشوف لكم سعره البنطلون، بس ثواني حتى شلات العلامة. سعر البنطلون 32 وربع، متوفر بالقياسات اللي انتم تحبوها، والجاكيت ايضا متوفر به عدة قياسات. اذا حبيتوا هاي الموديلين تقدرون تطلبوهن عن طريق الاونلاين او تقدرون تنورونا داخل مجمعنا.